سبحانه وتعالى كذا سبب الله يزيد مسلمين تمركي حقوق الواجب كأيسولها هاي لو كانوا الله يضيعون وكثرين وأي كب دلين إن حقوق بافيان وتتران يا أيها الله تتران أي ملك قادر عزك كقادر قول كودي بابية وحي هاي ورب وأركز على شيء مرة يوم أيها الله يسكت ما هو مهم مرة ومهم قف المسلم تعينه الضرائب واجب كالقول يا ولا كيس مسلم أقول سألوك تهاي كو ما كوار واحد واجب يحق الله لنا إن الله واجبات وصارت متى وبعدنا وإن الضرائب حق المخلوق كل له ما نقدر ذات المسلمين تعينه الرأي بركة الرسول صلى الله عليه وسلم وتعالى برا يقول المية حق المسلم على المسلم ست قفك مسلم كولكن سكان مسلم كحق كل يوالح إذا لقيته فسلم عليه هذا ركن أنت وسلام وإذا دعاك فأجب أدل كوي يرويه وكوي هذا وإن أجبت إلا وإن وح شرعي وعلماء شرعي وكامل عليه هدون جري وين أجب وإذا استنصحك فانصح له أدو كان سيحب الله قف مسلم هدو قرأت السنة كوي هذا وحي ما دون يأتي حتى لضمن بينهم نصحيسهم النفط هذا الدور اللي بين وراك مسلم أو شيء وإذا عبس فحمد الله فشمته هي رسالة الحقوق قف وراك على المسلم كيف أفر يهدوه انتصاره والحمد لله ويلا والدعاء ونقول عليه السلام يرحمك الله وإذا مرض فعد أضحى من سنصبه قفي وراك المسلم كهذا كبر إنه مثل بنتي يمتك حنوسا يمتك باهن يمتك مقن هذا وحب كبر إنه الإسلام ده واحد أبوه فدي نمر من واحد بمتين نفط عليه يشهور له المخولية وكلام هذا الفكر قف بجري وين أكله يدرس كالية هاي يهدو قرابة هذه هاي يهدو صاحب باي هاي يوراك هذا كلام مسلم كهدوية هاي وين أتكبر قبل صبوا وإذا مرض فعلت أنا فضيلة أجل كهل ومريض أمرك أبوقته قفك عائد كهل قفك حنوسا بوغني كان في غرف الجنة ونمي جنة بها نسلا أبورانيا انت أبوغشنا فيه عثمان بن عفان رضي الله عنه أواجيسي وحكم لها وحير 4 ظاهرهن فضيلة وباطنهن فريضة أفر شيء ما كي ظاهر تكرر غفيري وفضيلة وهو أجل ثواب لقيه ليجوجهن وبعدين لا يترك الرسول في رسالة فريضة واجب تلاوة القرآن فضيلة قرآن إلى ذلك سوى فضيلة قف القرآن أقري وكاج بدي أنت أصل جسمك في ماذا أقري وقرآن كدمني وأنت أجلسي وفضيلة قرآن كأقريدس والعمل به فضيلة لكن العمل به فريضة لكن أنا أقع بسرعة واجب أما آخر الله أقرني لكن عمل رك قرآن واجب كوي وهو أمر ينفع له كارم ينفع ومجالسة صالحين فضيلة ذكر والمنافسين سرحانه إنه خير كأن اللفر يسمى فضيلة وأجر وحال ذكر الكهرين المكيرس لفضل الله هذا أجر والاقتداء به فريضة إن تقضى يضدك صلاحها وعملك ونسنا راعنا فريضة واجب قال الدنيا إن راعنا مدتك ونسنا راعنا عمل بوضع مزدفعهم وهي ذكر طريقة ونسنا وين راعنا سبحان الله ذكر سنة النبي صلى الله عليه وسلم marka inaad ku dayato oo raacdana waa fariid waajib وزيارة القبور فضيلة قبور دينا دون زيارة وفضيل أجر أفضل تبعي قبور تزور زيارة أجر مهلين قبل قالوا كيلا يا مقال مثلا والاستعداد لها فريدة لكن قبل لا تركت كرتكتو أشخاص أيضا إلى نودي يقولوا واجبوا أنا خصوصا ذلك هلك على بغينا لنا مقرده فريضة وعيادة المريض فضيلة لكن جربنا صوبة وقدروا فضيلة أجر واتخاذ الوصية منه فريضة قفك أصبرك صوبة وقدروا إن الوصية كبيرة قفك حنوصا أما أتكلم إذا دارت الآن في الواجب قفك ولا كان المسلم كهدو حنوصا وإنها صوبة وإذا مات فتبعه هدو بنتنا وإنها جنازة صلاة واجب كل يعني
حقوق رسول الله يدرن كذا مركو كوجرو maxay kugu dhalinaysaa kamalka islam ko dhan ay keenayso alla wixii wanaag ahaa oo dhan iyo ku dhaxshinaysa marka dareento qofka muslimka inuu xaq ku leeyahay awal ma wadaclanaysa ina daclaato qofka mumkaan waajib ku tahay rasuulku sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi أحد ذلك يكمل المؤمن كامل لما نقول له إلى هو ذلك مسلم قال جعل له نفسه لجعل إمام أحمد وحسنة كيسكوري ورسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لا تدخل الجنة حتى تؤمن ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدل لكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا سلام بينكم صلى الله عليه وسلم ورسول الله عليه الصلاة والسلام إلهي نفتي أي عندي أودي سكوت جتا كبراتي جنة مجي ليسان إلى إيمان إيمان ما يلا ليسان إلى أتجعل تامنا عليه الصلاة والسلام ما الذي كان الإيمان مؤمن طبعا من ليس إلى أدخل المؤمنين لا أتجعل المؤمنين من غيره إيمانك كشيء قد يحمد رأي الله حب ما إيمانك هو صفة الله في الماضي عليه الصلاة والسلام إلى أستجعلاتان المؤمنين من نقول إذا منكم كل أرنيا بل كور مدفع المسلمين تابع مرة إيمان ما شاكرنا مسلمين ما لا لنا مساجد ما بحنينا والرسول كلها ولا تؤمنوا حتى تحابوا إيمان لكن كمهل إلى أستجعلاتان لك مساجد سكولوا تقول يمدون في قالوا العلم فما نامر كده زرقة إن لما يسكت جزاء المسلمين إلا أيام ما يعمل إيمان كمثال تسوي به إيمان كأول إيمان كليه ما تنام أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا سلام بينكم شيء ما يدريش يا عادات سما إنسان جعلان إنسان سلام لدحين فاقين نقول عليه الصلاة والسلام في سلام إيمان كتبت أول كحنا يغفر ولا كان يوسف كان فعلا هذا من عايزنا إلى الله يدتي معه نعيده إلى الله يدتي وقف إلهي حق يسقولي سنة من خلافة دين خلافة واحد دربي هو منكر ليمين ما كان ترى تكذب دكاري ولا كمان عكس لكن نعم كلا وأرجع شهوة هذا هو حركة وعني نصور عديد وفرعي بل هو بديه وبلاد العالمية تاس إيمان ما دين تلو بحثه إيمان لا وين ما كقفك مؤمن كوارث ولا كيس مؤمن كاجعلا إيمان كاسر كيري يا مكة الله مؤمن كأجعلاته ولما هو إن إيثار سمعه نفتار وإن تنظر أنت واحد روح نفتار الله جعشها أنت الله جعلاته ولما قدر إذا الله أبغى ما رسول الله يا سيد إيمان كتلوي صفر إله وكتل ما أصحاب الجنة أنصار محل إله كتل ما ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة والذين تبوؤوا دار والإيمان بإلهه هو مقالة الذين دقوا ولا أنصار إيمان كان أضمي والإيمان ألف الإيمان إيمان كان أضمي يحبون من هاجر إليه ذكروا إيمانا يغفر ما ترى سواء عرنا مكان غير من بكسر يجرون يجعلني ذكروا إيمان مركز المهاجرين وهذا الحوار هذا يوحى كل الأنهات يكلون ولا يجدون في صدورهم حاجة نفترض ذلك أسوي هجرونيا محمد قلنا حاجة يعني حسدا وغيظا بالمفازلة وغزريا ذلك أسوي هجرونيا ما حسديان كما حمانيان ما إنه إيمانيا ما أرنا يجعلين وإما مسلمين تبع الوحيدين واحد حسديا ومدرسة ومهاجرين وإيقا ما تهوا وحلتيه وصوع عليه حال ما حسديا لواحد إليها أنصارتك ما حسديا وامعا من التقدم والفضل رسول عليه الصلاة والسلام قال يوم الصلاة مهاجرين تصدق إيمانك هو الرئيمان إيمانك أي هو الرئيان رسولك أي هو الأركان يبقى فضل قاس كما حسدين يكون جعلي مسلمين تقالوا حيكون مزريا بركي نبقى عليه الصلاة والسلام غنيمته وقيمتها يا بلد المهاجرين فقراء وعباه يسلموا غنيمته بدنته مركب محابة وبدنا يا أقوان لو بدنا يا غنيمته مرنا قلبه البيت واحد زيها قلبه المجرمين ويؤثرون على أنفسهم مركز نفترض وين